السلام عليكم. أتبع فيه الثومة، بها الثومة مثلا دقيقة، مثلا دقيقة خدع دقيقة، والطالون مبتودة، طالون مبتود، طالون مبتود، خال ملحة مطا كلشي خلطيه، كامون مطا كلشي فيه، شاورما كاين اللحم، هدا فيه شاورما، هدا شاورما، تجي اللحم دقيقة تبيرة، تجي اللحم تبيرة كي تبر، المهم غير شوية، المهم طلع غير شوية، الثومة يجي كلشي الثومة، فيها الثومة، شتي الثومة، المهم خل معلقة خل، معلقة خل، معلقة كروفيت، كروفيت فيها ريحة، كروفيت هدا قرنفل، شوية ماشي بزاف، شوية نجبي القافة، شوية ملحة بتبو شوفي بتبو شوية تبو بحال تبو وتطحنو هذا تطحنو شوية تطحنو شاورما شوية معلقة شوية، هدا شاورما، طانون مبتود، ماشي كلشي ينط، ماشي كلشي ينط، تخميرة شوية تخميرة كتجي مزيان شوية مطر شوية كتجي مزيان هادي الثلاجة 4 سوايع، هذا الثلاجة ديما 4 سوايع، يبقى مزيان، المهم شوفوا فيه ميكا.
ديما غطاطوي تبقى مزيانه. شتي ديال الثلاجه، هادي ديال الثلاجه واحد شويه مع الطفران، شويه الطفران شويه، هادي فلنتي مزيان. هادي غطاطوي تيبلاجع مزيان في خبز شاورما تجيب هذا. هادي كيخضره مع هادي، هذا هما في المقله تزيد واعر. هادي شاورما مع خضره، فلفله مطيشه، فلفل احمر وتفر ومطله ومطيشه. وشوفوا ان شاء الله، شوفوا شويه زيت، شويه زيت، شويه ملحه، شويه مطر، شويه مطر، شويه ملحه، شويه تخميره، تخميره، شويه فيه الربيع، فيه الربيع، ربيع في بقرة ملي كتجي مزيان. وشوفوا شتي عطاني، شتي عطات طوايا. المهم عطيني كامون، عطي كامون، مكاينش كامون تي كامون، غير شويه كامون، شويه كامون. مكاينش كامون تجي في الثلاجه، عطات طوايا عطي كامون عاودي في الثلاجه. كانت مزيان. كانت مزيان. ترى معكم كانت شلاطه، كانت ياقوت شلاطه. كانت مزيان. كانت بحال شلاطه، فيه فيتامين، فيه مطيشه، مطيشه، فيه مطيشه كلشي اللي بغيتي. فيه التبيب، تبيب فيه شويه، فيه لافوكا، فيها حون، فيها حون، فيه التيكه اللي بغيتي، التيكه لافوكا ولا بغيتي. كروفيت، كاين حوت كروفيت، كروفيت كاين حون الا بغيتي، ما كايناش ديها على الحون بحال هذا، كاين حون. هذا فوماج، فوماج، هذا التبيب،
تيخم برا تيخم برا توما تعطل تلعن صافي تاكل تعطل وتيفرا مزيان تيفرا وتعطل الخل نمشي دابا هادي خم نمشي دابا تا الخل تا فطور المهم وعاد هنايا فهمتي المهم الطبيب وما كاين التكح ولا النون الا بغيتي يخلع هنايا المهم كنشوف فيه شفتي يا ربي كاتي خم التبيضة هذا خم تبيضة شوية ملحة شوية تخميرة وشوية تبقى بحال خم بحال جديدة مزيان بحال مربع مربع غادي خليها تخم هذا فيها خم الا بغيتي في الكرة وهذه مربع غادي خم مربع شويه مربعات خمسة شويه مربع مربع في الطاوة في مقرة رقيقة كرقيقة شوية رقيقة ماشي غيطة ملاين ماشي رقيقة ملاين تخم فيه الطاجويش شتي فيه الطاجويش فيها بحال شاورما فيها الشاورما لا بغيتي شتي عندها شابيو وفطا وطلا وربيع وتخطى عناية تاع شابيو شتي الشابيو رقيقة تخطى هنا رقيقة المهم كلشي حمل. السلام عليكم. كاين بطلة وربيع كاين وشابيو وشوية ملحة شوية مطر شوية مطر شوية ملحة شوية ملحة وكاكافلات كاين مزيان مع كاكافلات ماشي دابا كاكافلات مع النخل هذا النخل وشوية الزيت المهم تجي مزيان تحمر شوية فطة هكذا شوية تخميرة مع فطة شوية طاطا شوية كاتي مزيان
تاخد شوية تاخد شتي كيطبخ شتي الملقح شتي بحال ملقح زوين فيه ملقح نتي ميقات كيطبخ شتي يطبخ شوفي بحال بوط شتي بوط شتي شتي ميقات مي بيه فطا ديال فطا مع شابيو فطا شابيو خطب شتي تخم شاورما هذا شاورما انا بغيتي في الخبز الخبز هاتي من هذا شاورما كتخم كرة وهذا هذا بهادي ولا هادي انا بغيتي بجوج انا بغيتي هذا ولا هذا نسيت النقاط طويلة فيها طويلة شتي كبار شتي المهم نشوفو ان شاء الله هذه ثلاثة شاورما الشاورما الا بغيتي نبطة الا بغيتي البطة كاين البطة الا بغيتي البطة زين البطة هي شوية الا بغيتي مجهدة هي شوية الا بغيتي المهم تي شوية تي شتي هنايا هنايا هذه بطة هذه بطة هذا بطة هذا شاورما هذه كاكاتلاش بوستو كاكاتلاش ولا حلوة انا بغيتي كاكاتلاش هذه بوستو هذه مع طامي هذا طامي هذه كاكاتلاش مع فوماج ولا بغيتي هذا طانوس كده بقى هادي واعر هذا شاورما زوين مع الفطور ولا العشاء لا بغيتي الفطور ولا العشاء مع السلطة هادي الفرماج هادي مزيان هادي زوين عرفتي الشاورما هذا الشاورما وتيجي مزيان حتى الحمر مزيان احمر هاتي كاميرا شبي مزيان حتى الطاي كتخم تي قط مطيشة تي إيكال نحطو في الشاورما شابيو شتي تي شابيو تي فوماج شتي هنايا وتي إيكال وشوفو حمل كلشي وشوفو إن شاء الله شتي وشوفو إن شاء الله
تقلبي ناشفة شتيها، هذاك ناشفة تشبي طاطا مزيان، طاطا مزيان ناشفة عاد تعجبك. هذا اللحم شاورما، هذا شاورما مع فلفلة كلشي. شوية وطفي، شوية وطفي الفلفلة طايبة، فلفلة طايبة عاد فيه شاورما. معكم زيد هذا فلفلة شاورما، فلفلة كلشي مع قوت مع في مايونيز. لا بغيتي شوية، لا بغيتي بدي هذا بلا ديه عادي ناشفة، بدي هذه بلا بغيتي دير شوية. نجيو هنايا شوية شتي شتيها كاين شاورما، شوية هكا شتي هنا ونحمل كلشي، حمل انت كلشي. لا بغيتي دير هذا، بغيتي هذا ما عجبتي هذا، لا بغيتي المهم شوفوا على الله. شوفوا السلام عليكم، بون ابيتي، مرحبا.